هاي الصورة اللي أمامكم هي لاحتفالية كأس العالم في قطر، وبعد لنا شهر ونص تقريبا همين راح نسوي احتفالية لكأس الخليج في العراق بالبصرة. هنا مربط السالفة والسؤال، يا ترى راح نقدم احتفالية جميلة وحلوة وتليق بالعراق وتسولف بيها الدول كلها، لو راح نسويها مجامرة؟ مع العلم عندنا طاقات بشرية حدث بلا حرج، عندنا جماهير رياضية وعندهم روح رياضية عالية كلش كبيرة، وعندنا إمكانيات كلش قوية، والدولة قدمت مبلغ أو خصصت مبلغ 33 مليون دولار، يعني ما يعادل 49 أو 51 مليار دينار عراقي، ورقم خيالي طبعا. بالإضافة عندنا ملاعب كلش حلوة وملاعب مرتبة بالبصرة. اللي نحتاجه هو الإخلاص بالعمل وإدارة الأموال بالصورة الصحيحة والدقة اللازمة لإدارة هاي الافتتاحية، ونسأل الله التوفيق والنجاح ونطلع بصورة حلوة أمام الجميع، ودمتم سالمين.